سلام الله عليكم جميعا إخواني الأفاضل وخياتي الفضليات. شوفوا معايا هنا في الحدود اللبنانية وش يصرى لمجموعة من أفراد كيان البعصوص. هنايا استهداف مجموعة من الجنود بضربة صاروخية مباشرة. هنايا تبع معايا اللقطة مليح، تبع معايا يا هنا. شوف هنايا راه يدور، كثر الدور وراه يدور. ايوه دور دور وجيب الموتور، ولا دور دور وزيد للموتور. ها راه كثر الدور. هنا راهي كاينه مجموعة راكم تشوفوا فيها مع الدبابة مع السيارة البيضاء، راك فاهم. دور كي يجيه واحد الصاروخ راني نقول لك عالمي. شوف شوف شوف، لا خلاوه تلاقى مع اصحابه. شوف خلاوه تلاقى مع اصحابه مليح. انا ندير خصائص الصوت المتقدمة. ايوه وهنا راه جاي الصاروخ. شوف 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 الضربة، شوف الضربة، شوف الضربة. راح فيها واحد 30 ولا 40 جندي، راك فاهم. هذه اتته من الحدود اللبنانية، على الحدود اللبنانية، راك فاهم خويا. درك نجيب لكم الفيديوهات اخرى ان شاء الله. تحياتي لكم جميعا.